صباح الخير كبيدات ديالي، نتمنى تكونوا بخير. غير نشارك معكم هذا النهار. انا في الحقيقة فرحانة بزاف بزاف. المهم اليوم راه الدراري تشهينا شوية بادات، انا سايرة كنصيف فيه، ومن بعد غادي نتغداو ان شاء الله، وغنديروا واحد جولة خفيفة في مرجان. نتمنى هذه الجولة تعجبكم. انا باغا ناخذ ماكينة ديال الصابون، يعني تكرفصت هاد الصيمانه، وقفات لي الماكينة خدامه غير بايديا كنصبن، مول الدار بقيت فيه. صافي قال لي يلاه سيري شوفي الا عجباتك شي حاجة. المهم غادي نخرج، الا عجباتني انا شي حاجة هي هذيك، ما عجباتنيش غادي نشوف، يقدر هو يمشي لشي بلاصة اخرى عاوتاني وعيط ليا. المهم هو دابا راه خدام وانا غنخرج انا وولادي، منها ندورو شوية نخرجوا نفوجوا، راه عيينا بهاد الدار. منها نشوف معايا لا لقيت الماكينة. المهم انا غنتغداو باش اللي كان ان شاء الله انا غنشاركو معاكم. تسمح لي اللي كتوحم على هاد القصريه ديال الباداز اللي غندير، يعني انا راه معروفة في العائلة، راه فما نمشي دابا عند الوالدة ولادي كيقول لك ضروري تصايبي لنا باداز، كيجيو الباداز ديالي زوين. يلا بقاو معايا تنشوف فين غنمشي هاد النهار. سمحوا لي بديت لكم الفيديو من هنايا، من وسط الكوزينة. يلا بقاو معنا حتى الاخر وتشوفوا قصريتنا كيفاش غتجي. يعني ما شاركتش المقادير، راه عندي كيفاش كنخدم باداز عندي في القناة. يلا بقاو معنا حتى الاخر نوريكم قصريتنا وفين مشينا والماكينه اللي غادي ناخذ. نتمنى ان شاء الله يكون فيها خير ونلقاوها. يعني راه تكرفست بالمزيان، يعني الصابون ديال اليد مبقيناش دينا عليه. يلا بقاو معنا حتى الاخر. اخيرا جيت نصور معكم الفرحة ديالي، جات اللي غادي تهنيني. يلا الكبيدات ديالي كي جاتكم la machine ديالي، نتمنى تعجبكم. انا راه فرحانة بزاف بزاف بزاف. يلا خليكم مع بقية الفيديو. السلام عليكم. جيت نشارك معكم الفرحة ديالي ديال لاله مولاتي اللي ما نقولش لكم. شريت هاد الماركة ديال دايكو، خطيرة زعما في الصابون وهناتني. وقولوا لي كيفاش جاتكم. هنايا حطيتها هنا حتى ال congélateur والثلاجه، قولوا لي الراي ديالكم كيفاش جات. يعني ماركة ولا اروع، جربتها في الصابون يعني وكبيره وغزاله. قولوها لي اللي عجباتهم، نقول لهم الاثمنه في الكومونتيرات. يعني كتهنيك الخدمة ديالها ساهله يعني في الخدمة. نتمنى تعجبكم، قولوا لي الراي ديالكم كيفاش جاتكم. هنا خديت فيها شحال 9 كيلو ونص، هي كما كتشوفوا راها كبيرة. المهم الثمن غنخلي حتى تقولوا لي الراي ديالكم ونقولوا لكم في كومونتيرات كيفاش كتجي. قولوا لي الشكل ديالها كيفاش جاتني هنا في الكوزينة. ودرت لها ال branchement، ما بغيتش نديرها في الحمام مع الماء وداك الشيء، حاولت نحطها غير هنايا. يلا قولوا لي رايكم كيفاش جاتكم، نتمنى تعجبكم. يلا بقاو معايا حتى نهاية الفيديو، غتشوفوا معايا الجولة اللي درت في مرجان. ولكن مع العلم انا ما خديتش هذه في مرجان، يعني لقيت شوية الاثمنه طالعين في دوك المحلات ديال مرجان الكبار. جيت هنا خديت هذه من البرنوصي، من خدتها باقا غادي نصايب لها الغطا ديالها. يعني درت لها غير هادو باش قديت تنصايب لها الغطا ديالها. جات هنايا زوينة مع العجانه مع الثلاجة، درت كلشي كري باش كيبان الكوزينة كتبان زوينة. المهم بشوي بشوي انا يلاه بديت كنصايب في الدار عندي. قولي الراي ديالكم كيفاش جات. يلا نبقاو معايا في الجولة، نتمنى هذه الجولة تعجبكم، خفيفة ظريفة. يلا بسلامه عليكم كويدات ديالي، تبقاو على خير.